بسم الله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ومرحبا بكم في القناة. قناة عقارات المغرب Maroc Immobilier هي قناة متخصصة في إشهار العقارات عبر منصة يوتيوب. اذا اللي بغى يدير شي اشهار في القناة ديالنا مرحبا به، ما عليه الا يتواصل عبر الواتساب في الرقم اللي كتشوفوا حاليا في الشاشة 0635 76 37 27 كيفما كان العقار ديالكم، ومرحبا بالجميع. اذا اليوم غادي نعرض لكم هاد الشقة اولا شقتين للبيع في منزل، واللي بغى يسميها دوبلكس مواليها سميوها دوبلكس. اذا الشقتين اللي معروضين هما هادو السفلي ديال الجيران، الطابق الاول هو اللي معروض للبيع، الطابق الثاني ديال الجيران، الطابق الثالث فيه النص ديال الطابق 66 متر، وفيه سطح، يعني منزل وسطح، اولا شقه كارسونيه وسطح. اذا عندنا غير تصاور مع كامل الاسف، مواليها ما قدوش يديروا فيديو، وعندنا غير تصاور. غادي نقول لكم شنو كاين في هاد الديبلكس باش حتى اللي مهتم يمشي يشوف ولا يتواصل، ديك الساعة غيتواصل مع مواليها يديروا له شي فيديو ولا. على العموم اذا فهاد الشقتين للبيع مشمشين مزيان كما كتلاحظوا، الشمس مزيان داخله ليهم كاملين، قريبه لجميع المرافق، قريبه لاتقداو، مرجان ديال عين السبع، المدارس، المواصلات، قريبه للدخله ديال l'autoroute اللي دايزه في يعني في وسط الدار البيضاء. وكتكون من نهضروا على الطابق الاول هو اللي كبير، فيه جوج ديال الصالونات كبار، غرفتين، جوج ديال الصالونات وجوج ديال الغرف، مطبخ، وعاد كاين واحد la terrasse كبير، وزائد حمام وطواليت. اذا الطابق الثالث، يعني هنا الطابق الثاني كما قلنا راه ديال الجيران. اذا غنهضروا نيشان على الطابق الثالث. فالطابق الثالث المساحة ديالو 66 متر، الاشارة في الطابق الاول المساحة ديالو 106 المتر. اذا الطابق الاول المساحة ديالو 106 المتر، والطابق الثالث المساحة ديالو 66 متر. كيتكون من صالون، غرفتين، مطبخ، طيراس كبير اللي هو السطح، وحمام وطواليت. هاد البارتمات هادو جاو في حي الوردة، وحي الوردة بالضبط جا في جنب جوهرة سيدي مومن، وجا الشارع ديال جوهرة، يعني كاين واحد l'accès صغير على الشارع، دوك الزناقي اللي كيدخلوا للديور، هادوك هما الديور، هما هادوك حي الوردة. الثمن ديال كلشي 78 مليون، وكنظن بان ثمن هوته، ثمن جد جد مناسب باش تسكن في الدار ب 78 مليون، جوج ديال البارتمات، واللي مثلا يصلح حتى العائلة، مثلا الا كانوا جوج خوت ولا الاب مع الابن ديالو ولا هذا، راه تصلح لهم بارتما، كل واحد يعني يتشاركوا فيها، كل واحد يسكن بوحدو. هذه على فكرة وصافي. اذا كنظن بانني عطيت المعلومات كاملة، وكنظن بانني عطيت حتى الموقع، موقع مزيان، البارتمات مصلوحين كما كتلاحظوا. احسن حاجة هي انهم مشمشين النهار كامل، لاحظوا الضو اللي داخل، وراكم لاحظتوا الصالونات مشمشين مزيان. اذا ها نتوما هذه غرفة على شكل صالون، يعني الامور واضحة، النقا كاين نقا، وغادي تسكن مع جوج ديال الجيران فقط، واحد في السفلي وواحد في الطابق الثاني. اذا نعاود المساحة ديال الطابق الاول 106 متر، المساحة ديال الطابق الثالث 66 متر، الثمن 78 مليون. وهاد البارتمات جاو في حي الوردة في جنب جوهرة ديال سيدي مومن. اذا اللي بغى مزيد من المعلومات ولا بغى يتواصل مع هاد الناس مع موالينها، هانتوما لاحظوا قريب حتى الجامع، الناس اللي كيعرفوا هاد الجامع هذا راه من خلال الناس كيعرفوا المنطقة، يشوفوا الجامع يعرفوا المنطقة بالضبط فين جات. اذا اللي بغى مزيد من المعلومات على هاد الشقتين يتواصل معايا عبر الواتساب، وفقط عبر الواتساب، فمكالمة عادية راه ما كنجاوبش. فقط عبر الواتساب، واللي صوني عليا في الواتساب ما جاوبتوش يخلي لي audio، راه غادي نجاوبو. في الاخير ما بقى لي الا نودعكم على امل اللقاء بكم في فيديو قادم ان شاء الله. ما تنساوش تدعمونا ب like، ديروا j'aime، واشتركوا في القناة الناس الجداد، والى فرصة قادمة ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.